اهلا بكم اعزائي المشاهدين في قناه مارجو مامز كورنر مع تيتا ميري والاكل الصحي. والنهارده بدأنا يوم جديد في الدايت، والنهارده صيام، النهارده الاربع. هناكل ايه في الصيام؟ هناكل احلى واطعم اكل صيامي في منتهى الجمال للدايت. اول حاجه عندنا شعريه باللبن الصيامي، محمرين حبه شعريه، وبعد كده حاطين لهم حبه ميه. استوت الشعرية، حطينا لها شوية لبن من اللبن الصيامي، وبقت شعرية باللبن بالشكل ده. وممكن للتحلية ممكن بتحطي معلقة عسل أو معلقة سكر للدايت، ويبقى بالشكل ده مع كوباية عصير سفندي فريش معمول من غير سكر من غير أي مواد حافظة. دي وجبة الفطار. عندنا وجبة الغداء، عندنا فاصوليا برضو عاملينها صيامية، عاملينها ني في ني بالشكل دوت. وعندنا معلقتين رز بالشعرية برضو معمول بالزيت بالشكل ده. وبعد كده عندنا كوباية فراولة، عصير فراولة برضو فريش معلهاش اي سكر ولا اي مواد حافظة. وبعد كده جينا لوجبة العشاء. وجبة العشاء عندنا توستاية متحمصة، وعاملين احنا الصوص بتاع الشوكولاتة ده احلى من النوتيلا صيامي اهو بالشكل دوت. عاملينه لتزيين الحلويات الصيامي، التورت الصيامي، الجاتوهات الصيامي اهو. اخدت منه معلقتين على قطعة التوست، وانا عاملاه في القناة الصوص بتاع الشوكولاتة دوت. لكن انا برضو عملت فيديو تاني مفصل هنزلهولك. وعندي كوباية لبن لبن بالموز برضو صيامية، برضو معلهاش اي مواد حافظة ولا اي سكر. وبكده اهو الاكل بتاع النهاردة 3 وجبات صياميين واقتصاديين وحلوين قوي قوي وبألف هنا. باي باي.